والصلاة والسلام على رسوله النبي الحبيب الكريم. أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفي قرآنه الحبيب الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم. وأجمالنا وتشريف تكريمنا وحبيب حبيبنا وقلوب قلوبنا ونور نورنا وعرشنا وفرشنا وكرسينا ونورنا وكلنا. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله